السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم في يوميات قناه اسراء. اليوم جبت لكم وصفه المسفيوي. كان بالدجاج البلدي. غادي نحتاجو هنا الدجاج البلدي، غادي نحتاجو هنا الملحه، الابزار، الخرقوم، سكينجبير، الحامض المصير، الزعفران داما، جوج فصوص نتاع الثوم، نص كاس زيت البلديه، نص كاس زيت الروميه، المعدنوس، قبطه نتاع المعدنوس مقطعه، عندنا بصله مشلضه وزيتون البلدي المشقوق. غادي نبداو على بركه الله. بسم الله. غادي نديرو الدجاج ديالنا، نزيدو البزار، كنديرو معلقه البزار، معلقه صغيره. عندنا الخرقوم، معلقه نتاع الخرقوم. عندنا سكينجبير، معلقه كبيره نتاع السكينجبير. وعندنا شويه ديال الملح، منكتروش الملح البنات، حيت مقدناه في الحامض والسكينجبير والملحه اللي الكامل. نزيدو جوج فصوص نتاع الثومه، نزيدو الضامه نتاع الزعفران، نزيدو حامض مصير، كنديرو نص حامض مصير، نديرو كاع 4 تاع الظرفه. كنزيدو كاس الزيت نباتيه، كنزيدو الزيت البلديه، كنزيدو البصله، كنزيدو المعدنوس، صافي البنات. كنردو الطاوه ديالنا تقلى شويه، على ما تقلى ويدخلوا المقادير في الدجاج. ديك الساعات نزيدو الماء ونسدو عليها حتى يطيب الدجاج. عاد نزيدو الزيتون المصير، نزيدو الزيتون. صافي كنردو الكل فوق البوطه. ها هو كنزيدو واحد الكاس ديال الماء باش يتشحر الكويز الماء. ديروا غير نص كاس البنات، غير نص كاس. صافي كنردوها تشحر مزيان، ونزيدو لها الماء ونسدو عليها. هانتوما البنات، هاد الدجاج ديالنا كيتقلى مزيان. غنزيدو عليه الماء وغادي نسدو عليه حتى يطيب ان شاء الله. وغادي نزيد عليه الزيتون وحتى نوريكم طبق التقديم ان شاء الله. هانتوما البنات، الدجاج ديالنا طاب. قبل ما يشرب الماء كنزيدو عليه هاد الزلافه تاع الزيتون، نوليو نسدو عليه الكوكوط نحسو بيه يشرب. البنات غادي نشارك معكم واحد العصير كيجي اقتصادي وبكميه وفيره. كنحتاجو جوج برتقالات للتشين، وكنحتاجو وحده حامضه. كنشدوهم كنقشروهم، عفوا كنديرهم يتسلقوا في الكوكوط. وكيبقى لنا الماء، هذا الماء نتاع ما كنلوحوش. ها عندنا الماء، وكنزيدو سميتو سنيده على حساب الذوق. وعندنا هنا شاصيه نتاع الفاني. ملي كيبرد الماء ضروري يبرد، ملي كيبرد كنحيدو منه العظم وكنخليوه بقشورو
غنزيدو فانيلا، البنات والسنيده على حساب الذوق ديالكم، اللي كيبغي يحلو ولا اللي كيبغي ينقص. نزيد انا كندير واحد 4 المعالق تاع سنيده، وكنزيدو الماء ديالو اللي طاب فيه، وكنخليوه يطيب الماء هنا تيكون عندنا بارد. غادي نطحن ونرجع معاكم. صافي ها هو طحنته وكنبداو نصفيوه. البنات واحد الملاحظه باش ما يجيكمش العصير مر، ملي تكونوا كديروا الحامض خليوه غير الصفر، البيض حيدوه، القشور داك الدخلان ديال البيض حيدوه، خليوه غير الصفر باش ما يجيكمش مر. صافي كنبداو نستيو. كنستيوه باش تحيدنا داك اللوب والقشور. ان شاء الله نصفيه ونولي معاكم. البنات هذا هو الطبق ديالنا المسفيوي بالدجاج البلدي. راه كتجي المريقه ديالو خاطره، وكنتمنى البنات تجربوه وبالصحه والراحه. مع العصير نتاعنا حتى هو كيجي ملبي خاطر وكيجي بكميه وافره. وكنتمنى البنات تشجعوني، ما تنساوش لايك وليزابوني، وان شاء الله حتى الفيديو الجاي. يلا بسلام عليكم البنات.